هذا شكل التمن تهدر وخذ راحته واستوى. شوفوا الخبز مالتي. عندي تارمة نص راس بصل، فلفل، فلفل اخضر، فلفل احمر، احضره حمسة للتمن الاحمر. بهارات مشكلة، فلفل اسود شوية، احمر. قبل راسي طماطم، هذا التعريف. واو، ريحته تجنن لما نجيبها. زين، معجون أحمسه كله سوية وأضيف عليه المي الفاير وأعوفه يغلي شوية، وبعدين أضيف عليه التمن اللي منقع. أضيف عليه المي الحار. أضيف الملح، ما ننسى الملح، رشيدة ملح حسب القياس اللي تطبخوه. بدا يغلي، أضيف له التمن اللي منقعته صار لي نص ساعة. شوي شوي سيتهدى.